ولسنا فقط ذاهبين، بل نحن نصطحب معنا أميرة في مهمة ملكية رسمية. أرجوك، إنه ليس بالأمر الهام. لا بد دائما من وجود الأميرة في هذا التبادل. العام الماضي كانت الأميرة كادنس، وهذا العام أنا. إنه مجرد إجراء شكلي. متأكدة أن لا يلاحظ أحد وجودي. واو، الأميرة تويلايت لقد جاءت. ربما أكون مخطئة، لكن أظنهم لاحظوا.